انا لقيتوني دابا خارجه نتقدى الحوايج. شحال ما تقديت الحوايج حتى الصيف. غنخرج غنهبط للمعارف، غنتقدى شي حاجة حيت عندي le voyage ان شاء الله، بقات ليا غير يومين ونسافر. خاصني نتقدى بزاف د الحوايج، خاصني لبيسات، واخا déjà عندي لبيسات. زعما قلت نهبط على الله نشوف واش كاين des robes زوينين، شي لعيبات زوينين. الا كتعرفوا des boutiques عندهم داكشي ناضي، classé، زوين، شي حاجة د الخرجات زوينه، خليوها ليا هنايا في message نمشي نشوف. وما عرفتش by the way المشكل اللي كاين في les messages، راه كاين شي مشكل في les messages انستغرام. فاش كتصيفطوا les messages كندخل ما كيبغيش يطلع ليا le message، ما كيبغيش يت afficha نهائيا، كيبقى erreur كيدور. ما عرفتش فاش المشكل. Le voyage ديال تايلاند جاي ما بقى ليه والو، ان شاء الله le 8/8. الصراحة انا ما كرهتش نكون في هذا le voyage حيتاش كان parmi les meilleurs voyages دوزت في حياتي مع خويا زهير، تبارك الله عليه وتبارك الله على تايلاند جيم. sincèrement دابا امتى حنا مشينا؟ كنا مشينا في شهر 10. دابا الصراحة سعدات الناس اللي غيمشيو، vraiment سعدات الناس اللي غيمشيو، غيدوزو voyage واعر في حياتهم، لا من ناحية les hôtels لا من ناحية les activités، l'ambiance اللي كاينه في le voyage ديال تايلاند جيم. وخصوصا انكم غتمشيو مع زهير. زهير تبارك الله راه تايلاند فيها هو سنوات دابا، كيسهل عليكم كلشي. ما كتبقاوش تهزوا هم حتى لشي حاجه، ما كتبقاوش تهزوا الهم انكم فين غتمشي وكيفاش عند من. نتوما غاديين عند خوكم، بحال باكم، ما تخافوا حتى من شي حاجه. هذه بعدا اولا. ثانيا اصلا كيدوروا بكم، اش غنقول لكم، كيدوروا بكم الجزر تقريبا كاملين ديال تايلاند. مشينا لبي بي ايلاند، مشينا الاسماء ديال الجزر، ولكن شوفوا كاين des activités واعرين، يعني غتفوجوا ديال بصح. سيروا مع صحابكم، سيروا مع عائلتكم، سيروا ensemble جماعه. راه ما بقى والو، ان شاء الله le 8/8 غادي يكون le voyage. و malheureusement انا ما غنقدرش نكون، تمنيت وكان كنت، ولكن ما غنقدرش نكون حيت دارنا غيكونوا هنا مع غنجي واحد le voyage عندي خاصني ندير معاهم programme، داكشي علاش ما غنقدرش نمشي. اما الصراحة انا ما كرهتش نمشي، ما كرهتش نمشي، ما كرهتش نمشي. Alors الناس اللي بغات تقيد مع زهير وتمشي لتايلاند جيم راه ما بقى والو، البلايص كلهم عمرو. ان شاء الله غادي يكونوا des influenceurs واعرين، déjà le voyage واعر، وزهير تبارك الله كيحرص على les détails ديال les détails ديال les détails باش يكون le voyage زوين، باش كلشي يكون عجبو الحال، باش كلشي يكون فرحان vraiment. كلشي فاش كتساليو ال voyage كتشوف فرحانين، كلشي غادي فرحان، كلشي غادي مفوج، كلشي غادي مبحر. زعما تبارك الله عليه من هاد la story هادي. sinon واحد الحاجة اللي زوينة هاد le voyage، علاش بادي زوين؟ حيت راهم بداو مع واحد le sponsor اللي من هولندا جايين يديروا هنايا العقار في المغرب، ودايرين لكم واحد ال concept زوين اللي هو انا غادي نخلي لكم la page ديالهم، غادي تدخلوا عندهم حيت vraiment غتربحوا هدايا قيمة. دابا شنو ال concept؟ ال concept هو كاين واحد les stickers، في داخل دوك les stickers كاين فلوس، وفي وسط الفلوس كاين واحد الارقام اللي غادي يقدروا يربحوكم vraiment جوائز قيمة. ما غنقدرش نقول لكم les détails اكثر، غنخلي لكم la page انستغرام، غادي تتبع ما عليكم الا تتبعوهم باش تعرفوا les détails اللي كاينين، باش تعرفوا شنو كاين. هما كيحطوا des vidéos يوميا وهما sponsor ديال تايلاند جيم. فالصراحه je pense تايلاند جيم هذا العام غادي تكون واعرة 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 كيف ما كل عام. العام اللي مشينا فيه حنا كانت واعره، العام اللي قبل منه، les saisons اللي كانوا قبل واعره، mais ان شاء الله غادي تكون شي حاجة واو. Alors الناس اللي باقي ما حجزوش les voyages ديالهم مع زهير يدخلوا يتواصلوا معاه في la page، غادي نخليها لكم. او bon تشعككت، شوف شعري. مشيت نتقضى بحال ديما، كنجلس ما كنتقضاش الحوايج اللبس فاش كنمشي صافي. صراحة دخلت لزوج ديال les boutiques، تقضيت بزاف ديال الحوايج ديال الصيف. خديت هذاك الشيء ديال الصيف، خديت des robes، خديت جينات، خديت شورطات، المهم خديت البيسات زوينين باش نضرب لكم new post ان شاء الله. ايوا صافي هادشي اللي كاين. سخفت، ما واكله والو من دوك البيضات ديال الصباح. غادي ندخل دابا ناكل، نسترجع النفس ون partager معكم شنو خديت، ون partager معكم شنو خديت. راه ما اشهار ما والو، والله الا ما خديت وصافي. غتسولوني منين خديتي؟ خدت كناخذها من المعارف، كندخل كنشوف واحد les deux boutiques 3، كناخذ داكشي اللي بغيت وكنجي. كنت ناوية ن commander من شي ان ما نسيت. عرفتي اش كيوقع ليا؟ كنبغي ن commander من شي ان ياك، وكنبقى يعجبوني بزاف د الحوايج وكنبقى ندير في ديك ال panier نعمر. جيت عيانه ديال بصح. commandيت داك مسالة chicken masala، على الله يعجبني، راه فيا الجوع، قلت غادي نجربوا هاد chicken masala. قلت ناكل دغيا ونوض ن partager معكم شنو شريت في الحوايج. هانتوما الروز، chicken masala. شنو عندي هنا؟ خبز هذا، المهم راه باقي سخون. بسم الله، نذوقو. زوين، سدو به الجوع دابا. علاش تلوموني؟ العد التنازلي. صباح الخير، مساء الخير، كي صبحتوا؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ ما بارطاجيتش معكم التقضيه ديال البارح، سمحوا لي، ولكن عرفتوا عييت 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 ديال بصح، طحت نعست، كليت ونعست. ودابا شي حوايج غادي نبدلهم، شي حوايج غنقص منهم، نشوف شي tailleur ينقص ليا ولا شي خياط ينقص ليا من الحوايج. وراه الا العد التنازلي، خصني اليوم نجمع باليزتي، اليوم نجمع حوايجي باش غدا الى كتب الله نمشي في حالي. Alors داكشي علاش راني غابره عليكم، mais صبروا عليا، صبروا عليا، ان شاء الله انا غادي نوصل la destination اللي غنسافر ليها وديك الساعة انا معاكم. دابا حيت راني هابطه، ما كليت ما حتى شي حاجة حيتاش غنتعطل، وعاد خاصني الله يخليكم نبقى بضفاري ديال ايديا ديال رجليا وكلشي عامر. المهم خاصني نزرب. هانتوما كنشوف اش من لون غندير في ضفاري. فراسكم عجبني l'orange، واخا سمر ليا ايدي ولكن عشقته، la couleur ديال الصيف نديرها مع ناس مريض تكمل عليا السموريه. ما عرفتش باغا الاحمر، عشقت الاحمر، شحال ما درتش الاحمر ولكن ما عجبنيش الاحمر. هانتوما صافي بدلت رايي، درت ال rose والصفر وعجبوني على l'orange. L'orange بين يديا كحلة. ال rose ولا الصفر؟ فان درت هاد la couleur، الصراحة حبيته. شوفوا معايا، جات très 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 classe، انيق، très élégant.